السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جبناكم فيديو مختلف. راح اسوي مقلب بدريس. خابرناه توا، قال انا بالشغل، بعد ربع ساعة واجي. منتظرين احنا، خليكم ويا الفيديو. وهسه متجهين لادريس. شباب جاهزين؟ راح اسوي فيه مقلب والله يستر. طبعا انا بالنسبة لي خايف لان ادريس ما يتشاقى في شموع. والله العظيم يمكن الكتلة ضرر. يلا نتحمله نتحمله ورايحين. هاي لخاطركم، الله شاهد. Let's go. كذا كذا، كتفه كتفه، جيبه جيبه، كض يدي كض يدي كضها. نبي يصير. كض يدي يدي، وهذا ما فكرت بالولد خطيه، ليش قتلته؟ ها؟ يا مجرم. ليش قتلت الولد؟ يا ولد. ما فكرت باهله؟ يا ولد. الولد اللي قتلته ما كان اشوف روحك هسه بالتحقيق هناك تشوف شلون ما قاتله. يلا قوم قوم. قم. سامي. عطر الكعبة. صورت. صورت. قتلت الولد ليش؟ بعد قتلته شو انا ودي؟ خلنا قلت لك هنا ببيتك احسن. ايه. لا. هسه احنا نستجوبه، اول مرة نستجوبه. يلا استجوب، غمض عيونه حتى احسن، غمضهن يلا. الولد من قتلته شنو حصله؟ بعد انا كنت محتاج فلوس وما عندي، وقلت له اخطفه وابيعه. هسه انت اول شيء بالنار يم الله وبالدنيا انحرمت. صحيح. راح تاكلها بالسجن. إيه. من قتلته شنو حصلت؟ الفلوس راحت عليك. بعد. الجنة راحت عليك، كلها راح عليك. دفعوني. يا دفاعك. دفعتني وادم. يعني انت راح تحكي وادي. نموت فلوس. اي. شايف قلب امه شنو هسه شلون محترقه عليه. ليش خطيه والله. ومتعذبه، امه متعذبه. يعني انت ما تدري. انا هسه هم متندم. شلون ما تدري انت؟ بعد. هاي ندمتك عقوبتها راح تصير كبيرة. اي. وانت تدري اذا صارت كبيرة إيه. معناتها راح تلاص من كتلك. صحيح. بعد. اسحب حسام. اسحب. اسحب حسام. اسحب حسام. لا. اسحب حسام. لا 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 يا الله. لا لا ايمن، لا ايمن. لا شباب لا زين. لا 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 لا. هذا اليوم هاي اليوم. والله ادريس ارفع وجهك. لا يا شوف زين صغير. احلى مقلب ادريس سلمان. راحت طبعا بالعباس ادريس. ادريس تعب. لا تفكر لا تفكر. تعبتنا يا اخي. ادريس لا بس اقعد. لا تفك لا. خليني احاكيك، اقعد خليني احاكيك. لا بس خليني احاكيك. لا لا انا بس خليني احاكيك. بالعباس انا اتوقع اللي سويت اكثر من هذا. لا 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 اول. شلون زين العيد؟ انا لا تفكر، خلينا نطلع على اخر بالنسبة لي هذا. لا لا عم تعال فك الكرسي، تعال فك الكرسي. افكك بس ما سوينا. لا لا فكه. انا بالنسبة لي أقع. بالنسبة لي أقع. لا تفكر. والله اختار ادريس. لا ما زينك ما زينك. كذب. تشذيت طقيت بالكرسي. ها ما زين. تعال جيش شاردين. يلا ايش كان؟ يا ما زين هاي نطعت كل ما يشعل في كيلو. الله بعد ما اقدر احكي. شوف شوف هاي هنا وشوف هاي هنا. فقري فقري. ادريس انا رجال مخول ماني غرض. فقري فقري. طرق يا روح وبعد دقيتوه بيا وجا سفري. وين ماكينك؟ ها؟ مهدي ايش بيك؟ مهدي شوف مهدي حتى نعاله نازعه بالحسين بكذا والله طشرنا طشار ابتلينا. شوف حتى حيدر نعاله نازعه. بس انا ما قتلني. لا لا ليه قتل؟ صورت ولا لا؟ صورته. هاي دوه صورت دوه. دريس وين الشقة وياك عليه؟ لا. ايمن غير زين اكلها. يا اخي زين اكلها. يعني وزيناه. امتحانه، بس توقعت انا يسوي لي اكثر من هذا، توقعت يسوي اكثر من هذا. عم شو امشي؟ يا اخويا. وين الماكينة وينها؟ مهدي مهدي. وين المكينة؟ مهدي مهدي. وين المكينة؟ مهدي مهدي. لا لا لا، بس دخل مشوار بيها. علي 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 علي. لا لا، ما في.